السلام عليكم حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم ياسمين نظم من قناه جوري لتعليم الكروشيه. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض محفظه مناسبه جدا، تبقى هديه. هي صغيره كده للفلوس. هستخدم فيها خيط مكرميه قطن. ينفع تستخدمي فيها خيط مكرميه مصري او خيط مكرميه سلسله. الخيط ده متوسط 2 ملي وحاجات بسيطه. هستخدم معاه ابرة 4.5 مليمتر. ينفع تستخدمي 4 وينفع تستخدمي 5. يلا نبدأ على طريقة العمل. بس قبل ما نبتدي، يا ريت لو اول مرة بتشوفيني يا ريت تشتركي عندي في القناة وتفعلي الجرس وتسيبي لي كومنت تقولي لي رأيك ايه في المحفظة وبتشاهديني من اي بلد. يلا بينا على طريقة العمل. عقدة بداية، وهشتغل 18 سلسلة. ينفع لو عايزة تكبري المحفظة بتكبري عدد السلاسل، بتزوديه اكتر ما انا هشتغل 18 سلسلة. 2 3 اشتغلت 18 سلسلة. هعمل كمان سلسلة ارتفاع. اول غرزة بتقابلني دي هشتغل فيها غرزة حشو، واحط فيها علامة علشان دي اول غرزة معايا في السطر. هكمل في كل غرزة بتقابلني حشو لحد ما اوصل لاخر السطر. اشتغلت 18 غرزة حشو، وصلت لاخر السطر. اخر غرزة اشتغلت فيها دي هشتغل معاها غرزتين كمان في نفس المكان. كده 2. كده انا اشتغلت 3 غرز في اخر غرزة. هكمل في الاتجاه ده بغرز برضو حشو. قصاد كل غرزة هشتغل قصادها غرزة، وهاخد معايا الخيط ده تحت الشغل. هنا قصاد الغرزة دي هشتغل غرزة كمان قصادها. هكمل لحد اخر غرزة في السطر. خلصت السطر، اشتغلت 16 غرزة حشو. هنا فاضل معايا اخر غرزة هشتغل فيها غرزة حشو. الغرزة اللي جاية دي في اول السطر اللي انا علمتها هشيل العلامة واشتغل غرزة منزلقة. هرتفع سلسلة، وتحت الحلقتين هشتغل في نفس الغرزة اللي انا قفلت فيها منزلقة هشتغل غرزة حشو. هحط العلامة تاني وهشتغل في نفس المكان غرزة كمان. كده اول غرزة في السطر انا اشتغلت فيها تزايد. هشتغل تحت الحلقتين في كل غرزة غرزة حشو لحد ما اوصل لل3 تزايد اللي هنا اللي انا اشتغلتهم في اخر السطر. وصلت هنا لل3 غرز تزايد اهم اللي انا اشتغلتهم في نفس الغرزة. هشتغل في كل غرزة منهم 2 حشو. ادي 1 2 في نفس الغرزة. الغرزة التانية دي هشتغل برضو فيها 2. والتالتة دي برضو هشتغل فيها 2. كان معايا هنا 3 غرز بقوا 6 غرز. هشتغل في كل غرزة تحت الحلقتين غرزة واحدة بس لحد ما اوصل لاخر غرزتين في السطر. وصلت اهو لاخر غرزتين في السطر، كانت غرزة حشو وغرزة المنزلقة. هشتغل تحت الحلقتين في كل واحدة منهم 2 حشو. ادي 1 دي اول غرزة، وغرزة المنزلقة دي برضو هشتغل فيها 2 حشو. 1 2. كده انا التزايد بتاعي مظبوط. هنا اشتغلت 3 تزايد وهنا اشتغلت 3 تزايد. هقفل السطر بتاعي وخلاص. كده دي القاعدة بتاعة المحفظة.
مش هكبرها اكتر من كده. هشتغل منزلقة وهرتفع سلسلة واشتغل السطر ده كله اللي جاي غرز حشو ثبات مش هتزايد في الحلقة الخلفية. اول غرزة اشتغلت فيها منزلقة هشتغل في الحلقة الخلفية حشو واحط العلامة، واللي بعديها برضو حشو في الحلقة الخلفية. هكمل السطر كله حشو في الحلقة الخلفية. خلصت السطر كله غرزة حشو في الحلقة الخلفية زي ما انتوا شايفين كده. هاجي هنا عشان اقفل السطر بتاعي، كل سطر هقفله بغرزة منزلقة. مش هشتغل بقى في غرزة المنزلقة دي، احنا اشتغلنا فيها السطر اللي فات عشان نظبط التزايد بتاعنا، لكن انا مش هشتغل فيها تاني. هشيل العلامة وهشتغل غرزة منزلقة. هرتفع سلسلة واول غرزة بتقابلني هشتغل حشو في الحلقة الخلفية. هحط العلامة. الغرزة التانية هشتغلها غرزة حشو عميقة، دي اول غرزة اشتغلت في الحلقة الخلفية هسيبها. التانية دي مش هدخل تحت الحلقتين ولا في الحلقة الخلفية، انا هاخد الغرزة يعني هدخل تحت حرف الفي بعد يعني اول سطر زي ما اشتغلت الغرزة دي في اول سطر هشتغل تاني عليها بالشكل ده. اللي بعديها في الحلقة الخلفية واللي بعديها غرزة حشو عميق في الحلقة الخلفية، غرزة حشو عميق بسيب اللي انا اشتغلت فيها واروح على اللي بعديها اخد الغرزة من تحت الغرزة كده واشتغل عليها غرزة كمان بالشكل ده. هكمل كده السطر كله غرزة في الحلقة الخلفية وغرزة حشو عميق. هخلص السطر كله لحد ما اوصل هنا. خلصت السطر كله غرزة في الحلقة الخلفية وغرزة حشو عميقة لحد ما خلصت السطر. هقفل السطر بغرزة منزلقة تحت الحلقتين كده. هرتفع سلسلة. الغرزة دي اشتغلتها السطر اللي فات في الحلقة الخلفية، السطر ده هدخل اخدها عميقة يعني هدخل تحت حرف الفي ده واخدها حشو عميقة. خلي بالك ما تدخليش تحت الحلقة الأمامية دي، لا ادخلي تحت الحلقة الخلفية برضو مطرح ما اشتغلتي السطر اللي فات، واحط العلامة لان دي اول غرزة في السطر. هكمل الحشو العميقة دي هنشتغل في الحلقة الخلفية بتاعتها. هنا ما بين الحشو العميقة والحشو العميقة ورا الحلقة دي كده هدخل اخد غرزة حشو عميقة. الحشو دي هياخدها في الحلقة الخلفية، وهنا تحت حرف الفي. هي الغرزة سهلة ومعروفة كتير لناس كتير يعني، بس انا طبعا بوضحها للناس اللي لسه بتشوف الكروشيه لأول مرة او لسه بتبتدي. في الحلقة الخلفية وغرزة حشو عميق. هكمل كده لحد اخر السطر وهقفل السطر بغرزة منزلقة، وهشتغل هنا اول غرزة في السطر اهي حشو عميقة هاخدها في الحلقة الخلفية، واللي بعديها هدخل هنا تحت حرف الفي واخدها حشو عميقة، وهنا حلقة خلفية حشو عميقة لحد ما ارتفع عدد سطور وارجع اقول لكم انا اشتغلت كام سطر. ارتفعت كده 11 سطر، الطول بتاعهم 9 سنتي. هقفل السطر بغرزة منزلقة، هشيل العلامة وهرتفع سلسلة، وتحت الحلقتين هشتغل غرزة حشو وهرجع احط العلامة وهشتغل تحت الحلقتين في كل غرزة بتقابلني.
خلصت السطر كله غرزة حشو تحت الحلقتين. هقفل السطر بتاعي ده بغرزة منزلقة، هرتفع سلسلة وهشتغل برضو تحت الحلقتين بغرزة حشو. هكمل السطر ده برضو تحت الحلقتين بغرزة حشو. هخلص السطر ده وارتفع كمان سطر وارجع اقول لكم انا اشتغلت كام سطر غرزة حشو تحت الحلقتين. ارتفعت 3 سطور حشو تحت الحلقتين. هقفل السطر بغرزة منزلقة وهشتغل السطر كله غرز منزلقة تحت الحلقتين بالشكل ده، منزلقة، وتحت الحلقتين الغرزة اللي بعديها، وهكمل كده السطر كله. المحفظة سهلة جدا وسريعة، ما اخدتش وقت معايا، واخدت 120 مكرمية قطن، 120 جرام. يا رب يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تحطي لايك للفيديو واشتركي في القناة وفعلي الجرس وسيبي لي كومنت قولي لي رايك ايه في المحفظة وبتشاهديني من اي بلد. انتظروني ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله.